ازاي مهما كان ومهما هم ادولنا يعني ما اعترفوش بالجميل ده ولا اعترفوا باي حاجة، احنا نكون كويسين معاهم. كل ده هنحققه، ولكن انت في الاسبوع ده جاهد نفسك وحاول تكون كويس مع اصحابك. حاول لو حد زعلان منك اتصل بيه وقول له معلش انا اسف، انت احسن عند ربنا، انت كويس، انا كنت زعلان وكنت قافش، معلش كان ظروفي النفسيه وحشه، استحملني يا اخي، احنا اصحاب. استحاله حد هتقول له كده وهيقول لك لا، استحاله حد هتقول له كده وهتدخل عليه وانت خلاص ماسك يعني زي ما بيقولوا ماسك ايديه سكنته بايديه، انت معترف بذنبك ومقر تماما اللي انت كنت غلطان معاه، وهو يقول لك لا انا مش عايز صحبتك. لو قال لك كده يبقى اعلم تماما اللي انت يا محلاك عند ربنا، ده الملائكه يا اخي في سيرتك. انت عايز ايه اكتر من كده؟ عايز حاجه اكتر من كده؟ عايز فلان يمدحك؟ طب انت سؤال، هتستفاد ايه لما حد يقف جنبك؟ وقفه زميلك ده جنبك ولا صاحبك، ولا وقفه النبي حبيبك جنبك؟ انهي وقفه؟ تذكر تماما وافتكر كده، انا وقفت مع صاحبي ده وصاحبي ده معبرنيش وطلع ندل وطلع قليل الاصل، ماشي. وافتكر مثلا اللي النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة واقف عند الحوض وبيقولك تعالى، انت وقفت جنب اصحابك وحسيت ان اصحابك وحشين وحسيت ان اصحابك مش جدعين، كنت مع ذلك بتعمل خير معاهم، كنت قيم، كنت كويس معاهم. تعالى انت النهاردة هتسقي الناس معايا، انت النهاردة هتقف جنبي في حضني، انت حبيبي، انت اتبعت سنتي. خلي بالكم يا جماعة، احنا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم قال عليه فيما معناه يأتي على أمتي زمان من فيما معناه من طبق سنتي ومن اتبع سنتي له أجر 100 شهيد. انت ليك أجر 100 شهيد. انت اللي انت بتعمله ده مجاهدة مع أصحابك وناسك وأهلك عشان ترفع صفات النبي وترفع سنن النبي وتعمل حاجة لرسولك، كل ده ليك أجر 100 شهيد. وايه شهيد مش من دلوقتي، لا شهيد من بتوع زمان، من ايام الصحابة، من اهل احد، كل ده ولسه برضو مستني جميل من الناس. يبقى انت بقى بني ادم ما عندكش بعد نظر، يبقى انت بني ادم ما تستحقش تسمعنا دلوقتي. ولا بلاش نقول كده، اكيد انت هتتراجع وتسامح الناس. اكيد اي حد بيسمعنا دلوقتي هيقول لا انا البرنامج ده صح والكلام ده صح. يمكن ربنا بعتنا للناس دي علشان نفوقهم، نقول لهم التسامح هو احسن حاجة. خلينا نكمل اكتر ولكن بعد ما نسمع الكلمة دي. خليكم معايا. ابتسم اضحك وخلي الهم يتكدر، وارسم على خدك ورود لا تقول ما اقدر. ابتسم اضحك وخلي الهم يتكدر، وارسم على خدك ورود لا تقول ما اقدر. على مكسر وزعلان وقلبك ممتلي احزان وشايل همك بروحك يغطي صوتك الحرمان. على مكسر وزعلان وقلبك ممتلي احزان وشايل همك بروحك يغطي صوتك الحرمان، يغطي صوتك الحرمان. ابتسم افرح وحاول تنسى آلامك، انسى قسى كل الظروف، حقق امالك. ابتسم افرح وحاول تنسى آلامك، تنسى آلامك، قسى كل الظروف، حقق امالك. تناسى كل ما فاتك ورد البسمة لشفاتك، ابي ترجع مثل الأول وتملي الدنيا ضحكاتك. تناسى كل ما فاتك ورد البسمة لشفاتك، ابي ترجع مثل الأول وتملي الدنيا ضحكاتك، وتملي الدنيا ضحكاتك.
أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني ربي. لو عاوز تدخل الجنة اسمع معانا إذاعة معا إلى الجنة، وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب. بعد ما سمعنا الكلمة دي خلينا دايما ندعي ربنا، واحنا كلنا قيومين على اصحابنا. خلينا دايما احنا المظلومين، مش هنقول مظلومين، احنا اكيد يا جماعة لما هنعمل خير هنحس براحة جوانا قوي، وكفاية ده احساس. خامس حاجة علشان نغيرها وننعم بحياة كويسة هي النفس. خلينا اولا نقول شوية مفاتيح علشان نسعد بنفس كويسة ونحس ان احنا عملنا حاجة في حياتنا او في الاسبوع ده. اول حاجة لازم نحدد هدفنا، نقعد مع بعض كده قاعدة، نقعد مع نفسنا قاعدة كده ونقول مميزاتنا وعيوبنا. دي اول حاجة. تاني حاجة اللي انا عملته في السنة اللي فاتت ايه، واللي انا اهدافي عايزة اعملها ومحققتهاش ايه. تالت حاجة اشوف العوائق اللي كانت منعاني ان انا احدد الاهداف دي او احقق قصدي الطموحات دي. رابع حاجة اخلي عندي دوافع ومحفزات اللي انا اعمل العمل ده. زي مثلا يعني انا مثلا لو عملت العمل الصالح يبقى عندي الجنة، مع ان مكافأة العمل الصالح اصلا كفاية اللي انا بعمل عمل صالح، دي لوحدها في حد ذاتها مكافأة. لازم يبقى عندي طاقة من جوايا اللي انا عايزة اعمل الهدف ده، لازم يبقى فعلي مناسب لان انا عايزة اعمل الحاجة دي. يعني ما اقولش انا عايزة ابقى شاطر وانا قاعد في البيت ونايم ومبعملش اي حاجة، لا، اجتهد، ابتدي اصحى بدري، ابتدي احدد جدول يومي، ابتدي ارتب مشاويري، ابتدي ما اضيعش وقتي، ابتدي اسعى تماما اللي انا احدد الهدف ده واحققه ان شاء الله. ابتدي اتوقع، اقول لا ده انا لو مشيت كده فعلا هعمل كده. انا لازم اول حاجة اعملها الالتزام بكل حاجة انا بعملها. يعني انا النهاردة مواعد حد يبقى فعلا اروح الميعاد الفلاني، ما اقولش لا انا هتأخر شوية، انا هعمل شوية، لا، لازم التزم. لازم يبقى عندي مرونة. لو حد الاخرين، لو حد مثلا قال لي على فكرة انت بتتقمصي بسرعة، على فكرة انت مش جدع، اقول له طيب ماشي، انا مش، ما اقولوش بقى ايه انا مش جدع، انا مش، اقول له لا، طب انا مش جدع ليه، طب انا كذا. يعني خلينا نضرب مثال على الموضوع ده. اللي مرة من مرات الامير عمر ابن عبد العزيز كان ماشي في المسجد وفي صلاة الفجر والدنيا ضلمة وهو مش شايف، فداس على رجل احد الناس اللي كان قاعد في الجامع. فراح الراجل ده مش عارف اللي هو عمر ابن عبد العزيز يعني، فبيقول له ايه، انت اعمى؟ قال له نعم انا اعمى. امير المؤمنين، وقال له ايه، عنده مرونة، ما قالوش لا. امسك نفسي كمان على الغضب. لازم كمان اتحلى بالصبر، اصبر على ما بلاني علشان ربنا ان شاء الله. وبشر الصابرين، اخلي الاية دي عندي على طول، وبشر الصابرين. دي قاعدة في حياتي. لازم يبقى عندي انضباط والتزام، ولازم كمان يبقى عندي تحمل مسؤولية، ولازم اعمل بجدية. يبقى يا جماعة مفاتيح النجاح كلها بتبتدي بالالتزام والانضباط، واحدد هدفي، مهمة جدا الثلاث حاجات دول، واعمل بجدية. ان شاء الله هدفنا في الاسبوع ده في 7 ايام دول اللي احنا نحقق ال4 حاجات دول: الالتزام، الانضباط، احدد هدفي، اعمل بجدية باذن الله. وهنشوف احنا وصلنا لحد فين في الاسبوع الجاي، وبكده باذن الله نكون وصلنا لنهاية حلقتنا النهاردة. واشوفكم ان شاء الله يوم الجمعة الجاية وحلقة جديدة من برنامجنا انت مين فيهم. مستنية استفساراتكم وكل اقتراحاتكم على ايميل البرنامج انت مين _فيهم @yahoo.com، وكمان على جروب البرنامج على الفيسبوك انت مين فيهم بالعربي. ادعوا كل اصحابكم ودال على الخير كفاعله، ومستنيين اقتراحاتكم وتطوراتكم، وحابين ايه يكون معانا في الاذاعه السنه الجايه باذن الله 1/1/2010، سنه جديده سعيده بدايتها يوم الجمعه ان شاء الله تكون سعيده علينا كلنا باذن الله. اسيبكم تستمتعوا بحياتكم وتنفذوا اللي احنا اتفقنا عليه،
وان شاء الله نشوفكم يوم الجمعة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خليكم دايما على إذاعة معا إلى الجنة، في رعاية الله. يا رب احمينا